يا جماعة في حدا عمل لي mention على هيدا المقطع، عم بيقول لي اذا هيدا الفيديو بوصل فوق ال 20,000 like مجبور انت تجرب هيدي التاكيس مع الحر كتير. سؤالي لكم، اذا انتم بتحبوا الحر حطوا رقم 1 بالتعليقات، واذا ما بتحبوا الحر حطوا رقم 2، واوعى تجربوا توصلوا هيدا الفيديو. ما بدي.